بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، نرحب بكم في قناتكم. اليوم ان شاء الله البنات راح نتقاسم معكم واحد الموضوع اللي هو موضوع شوية الناس البنات النساء يبغوا بزاف يفهموا فيه، اللي هو الموضوع كيفاش راح تخيري الروبو نتاعك وعلى اي اساس راح تخيريه وكيفاش تشريه. انا شريت هذا الروبو رمضان ان شاء الله، ولكن بغيت نفهمكم علاش خيرت هذه النوعية بالذات. ربما نصائح تاعي راح يعني تفيد بعض الناس اللي باغيين يشرو روبو لهذا رمضان، روبو يعني كيما هكا. bon انا شريت هذا راح نحلها معاكم وراح نقول لكم بالذات علاش شريته. ال marque هذه كاين هنا كيما هذه la marque، مانيش شريتي اشهار ولا كاينه هذه la marque. انا شريت هذه بوسطن، راهي تدور بزاف في الجزائر، بوسطن راهي كاينه بزاف، وتاني كاين عده les marques الاخرين، ولكن la marque زعما على حساب دراهمك، تبغي تشري زعما موليناكس ولا كاين زعما بصح يجيك شوية غالي على هذا. كيما هذا زعما مناسب لوحده عادية باغية كيما حنا نقولوا طبقه متوسطه اللي باغيين يشرو هذا ال robot. ال robot كيما هذا راكم تعرفوه كامل، غادي تقولوا لي هذا style قديم ومنا وكيفاش، ولكن والله العظيم هذا هو احسن نوعية تاع les robots بالتجربة. زعما هذا من احسن النوعيات، زعما دوري وتحوسي وتشوفي ترجعي تشري كيما هاد النوعية. La preuve c'est que راه مازال عاد يخدموه، راه مازال زعما يدور في السوق. المهم غادي نحلها معاكم تشوفوا. انا شريت هذه la marque بوسطن، دارنا 12 شهر. هذه هي، يجي فيه pièces بزاف، يجي فيه هنايا في العلبة غادي يعطيك الكاتالوج نتاعو معاه، نديكم الكاتالوج، ويجي فيه les pièces بزاف كيما قلت لكم. ها هو يجي معاه هنايا هذا الطاس نتاعو وهاد البياسه كذلك، تجي مع هذه تاع باش تجبدي الحاجة اللي طحنيها، هذه تاع الليم، ها هي تاع الليم. المهم ما يهمونيش هادو غادي ندير لكم عليهم ان شاء الله فيديو بالدقيق كيفاش تخدموا بهم كامل. اللي يهمني وعلاش بالذات هاد الروبو، علاش بالذات هاد الروبو، هاد النوعية من les robots. ها هو هنا هذا الطاس نتاعو، شوفوا اولا الطاس تاعو يرفد بزاف، يرفد بزاف، يرفد لتر ونص، معناتها غادي يرفد لك كمية مليحة تاع حاجة اللي كيبغيها تطحنيها. En plus بلا هادي عندها خدمتها. En plus شوفي هنايا surtout هنايا كي ترفدي هادي البنات، هادي شوفي هنايا هاد les lames هادو solide تاع الصح، شوفي solide ما يصرى لها والو، هادي solide. واللي راهم يتباعوا بزاف هذاك اللي يجي فيه منه hachoir au même temps يجي، بالك راكم شفتوهم، يجي فيه mixeur ويجي فيه ال hachoir تاعو ويجي فيه الطاس تاع ال mixeur. هادوك والله العظيم غير كي تحلوا تشوفوا هاد les lames هادو تاع ال hachoir تاعو رقاق بزاف، تخافي ديري فيه حاجة غير شوية زعما تكثري، ولا نقولوا كيما حنا اللحم des fois يجي فيه ديك الجلدة اللي جي ما تنطحنش ولا تلصق لك تلوي لك les lames تاع الاخر. بصح هاد النوعية بالذات انا علاش insister على هذا ولا شروه ما تخافوش منه، les lames تاعو solides بزاف، ها solide طحني بها كلشي، طحني كاوكاو، طحني la chapelure، طحني اللحم الدجاج، طحني شركة كي باغية طحني normal. والطاس تاعو كيما قلت لكم يرفد بزاف. Par contre هادوك اللي راهم يجيو راهم يدوروا بزاف في السوق، راكم بالك شفتوهم، يجي فيه hachoir ويجي فيه ال mixeur au même temps hachoir mixeur، يجي فيه واحد الطاس غير صغير هكا، الطاس تاعو ما يجيش كبير بزاف، زعما غير تكثري شوية quantité في العيد الكبيرة ولا تبغي ديري كفته غادي يجيك صغير بزاف، صغير تقعدي تخدمي وتعاودي. ها هو هادي تاعها هكا تجي هكا، زعما كديري خضرة ولا تبغي تطحنيها تبداي غير بشوية وتوردي فيها بهذا كيما هكا بنيها باين. وهو الموتور تاعه هو الموتور تاعه هو ولا غير ثقيل، la puissance تاعه 400 واط، اللي يبغوا زعما يعرفوا لي la puissance ولا la puissance تاعه 400 واط، زعما مليح يطحن غاية، ماشي كيما 200 واط ولا 300 400، راهي moyen، كاين تاع 1000 واط كاين ما اكثر، بصح زعما هذا هو اللي يخدم لنا في الكوزينة، حنا نحتاجو هذا بزاف علينا. نحوس لكم هنا la puissance وراهم كاتبينها. المهم قريتها انايا قريتها وصبتها 400 واط، ها هي 400 واط ça y est voilà 400 واط البنات. زعما ها هو اللون تاعو، انا خيرت هذا اللون عجبني بزاف. وفيه بزاف عفايس، يخدم لك الشيبس، يخدم لك الخضره، الجزر يقصها لك des rondelles، يدير لك اللحم، يدير لك الكاوكاو في العيد، طحنا لك رقيق غليظ، زعما بزاف بزاف فيه العفايس كيما هكا. المهم كاش نهار ان شاء الله راح ندير لكم فيديو كيفاش يخدم. هذه تاع الليل، ها هي تاع الليل تجي هنايا. عندنا هذه ثاني عندها عمل تاعها، ان شاء الله راح نديرو فيديو نفهموهم كامل، معناتها عملي. هذا الروبو هذا عملي بالبزاف. اللي راهي باغية تشري، راهي باغية تشري، ننصحها تشري كيما هاد النوعيه، صدقوني، وصادق ويصبر لك بزاف. احنا كان عندي واحد كيما هكا في الدار، راه في 10 سنين ولا فايت، ما زعما ما صرا له والو، خاصة في الموتير نتاعه فقط. هذا طاح وتهرس، هذا تهرس لنا، عاودنا شريناه، قطع الغيار تاعه كاينين. هذا الطاسه تاعه تجبري تصيبيه في كل بلاصه، ينتباع normal عند اللي يبيعوا المواعن تصيبيه. OK البنات، المهم هذه هي، بغيت نقاسم معكم النوعية تاع الروبو تاعك اللي تشريه. ما راني ندير اشهار ما والو، ننصحك بهذه النوعية مهما كانت la marque تاعها، خاطرش كاينين بزاف. المهم انت شري من هذه النوعيه. وثاني كاينه حاجة بغيت نقولها لكم. OK المهم هذا هما كل شيء. كي تبغي تشري روبو ولا mixeur ولا اي حاجة كانت، شوفي surtout شوفي la puissance نتاعها، la puissance تاعها شحال فيها من واط. دوري في العلبة نتاعك، في العلبة قعدي تشوفي دوري كيما هكا حتى تصيبي شحال من واط. واط معناتها la puissance، ما معناتها la puissance؟ la puissance معناتها السرعة تاع la lame تاعو، est-ce que تدور بزاف وتطحن لك مليح، ولا تدور غير بشوية وتخلي لك هكا حوايج ماشي مطحونين. surtout كيما حنايا في الغرب الجزائري نطحنوا الحريره، نطحنوها بال mixeur. بال mixeur يعني خصني la puissance تطحن مليحه. كان عندي واحد فيه 200 واط، 200 واط ولا 150، ما كانش كاع يطحن لي مليح الحريره، toujours زعما حتى نصفيها، نعيا نطحن به بصح ما يطحنليش مليح. على هذيك عاد كي تقعدي تروحي تشوفي، surtout خصك تشوفي la puissance تاعو، القوة الكهربائية ولا la puissance بالفرونسي، تصيبيها بالواط، ماشي لازم 400. انت ولا عندك الدراهم، كل ما زادت la puissance bien sûr غادي يزيد الثمن تاعو. الا عندك الدراهم ماذا بيك تشري حاجة احسن من هذه. بالنسبة للثمن، كاين ثاني الثمن دورو بزاف على الثمن. شحال شريتو هذا البنات؟ شريتو 550 الف، قال لي 570، ها هي ايا وخلى لي 550 الف. هذا هو الثمن تاعو تقريبا في كل مكان. des fois تصيبي هذوك تاع الانترنت، تسويق عن طريق الانترنت يبيعوه. بصح زعما يزيد لك معاه ثمن توصيل 70,000، يعني راكي جاية في يبيعوه 500 ويقول لك نوصلها لك ب70 ولا 50، يعني راكي جاية نيشان، وما صبتي بهذا الثمن اشريه. المهم البنات، وانا ثاني شريت مع هذا الميزان، رمضان كان خاصني ميزان. اللي باغية تعرف الميزان ها هم كاين، هادو راهم كاينين منهم بزاف. هذا شريته 90,000، كاين اللي يبيع 100، كاين اللي 110، دوري وشوفي. ان شاء الله كون فدتكم بهذا la vidéo يا اخواتي، وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، السلام عليكم، الى الملتقى ان شاء الله. لا عندها كاش اسئلة راني هنايا، ديرهم لي في les commentaires. كاينه حاجة واحدة اخرى ثاني، ان شاء الله الا كان عندي الوقت راح ندير لكم فيديو على كامل هاد les accessoires كيفاش يخدموا في هذا الروبو. السلام عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيعه ودائعه، والسلام عليكم.